أخرى. زينة شعرها سارح نفس زينة، وهاي شعرها مدقر نفس روز. مرحبا ويا حياكم الله بقناتي. شلونكم؟ شخباركم؟ اتمنى ان شاء الله الكل يكون بخير. اذا هذه اول مرة تشوفون قناتي فوياكم زنوبة. هذه قناتي وكل شيء انزل بيها من فلوقات، طلعات، اشارك وياكم كل اللحظات الحلوة اللي تصير عندي، وايضا انزل وصفات العناية بالبشرة والشعر، وايضا هالفترة دا انزل وياكم اوردرات اللي على الانستا، على صفحة الانستا مالتي. كل ال handmade متوفر من توزيعات، اعمال فنية، كاوردرات جامعات او هيك اعمال متوفرة عندي بحسابي. فاللي عليكم تضيفوني هناك بالانستا، صفحتي بالانستا زنوب.95، حتركها لكم صندوق الوصف وهسه حتطلع لكم على الشاشة. وهنايا كان عندي order طفل صغير اسمه حسوني طهورة، فحبوا تكون هيك التوزيعات، رتبتها لهم. وايضا كانت اعطيتهم اياها نفاخ هدية وكارتات، طلبت 30 سوت لها 32 هدية. وهذا الدف الجميل اللطيف الريش كلش حلو، اكثر الطلبات الدفوف هي تكون من الريش، واكو يعني عدة نوعيات من الريش متوفرة بصفحتي تقدرون تشوفوها. اليوم عندي طالعة واروح لأهلي، واسم الله عليكم اقلع سني لان مال العقل هواية هواية اذوني، فهذا كله حشاركه وياكم. وهنايا راح حبوا تعليقة مال باب سويتها الهم، هماتين من ضمن الثيم لان هم مختارين كله ازرق. هسه راح اروح لأهلي، يدورون واحد راح يشلع رحاته شوية، فكان الغدا سمك انه وراها العصرية لان انا ما راح اكل يعني من العصر لليل اخر شي، فشوي البنات يعني حبوا يدلعوني لان انا راح اشلع راحاتي وهيج. هنا يا اختي كانت الصب، وسهمكم العافية. اتمنى تشتركون بقناتي وهماتي تضيفون بالانستا، هواي سوالف انزلها تونس، عروض، وايضا تكون عروض على التوصيل وكل هذه السوالف تلقوها بالانستا. هنا مثل هاي زنوبة مال دراسها. وهسه رايحين طبعا هاي الفترة كل اسبوع اني على طبيب الاسنان، اسم الله عليكم اسنان العقل مالتي كلها متخبلة على عقلي. يعني هواية مأذيتني، فعندي جلسة كل اسبوع اقلع علي واحد، وان شاء الله من هاي وتخلص وتفض. ووصلنا والدكتور هو قريب علينا، بس ما شاء الله مو دكتور يعني ايده العافية. هسه حترك لكم القطعة مالتي، اكيد يعني البنات يروحون وياي، مناسبة بدون مناسبة، دكتور اي شي لازم البنات يطلعون وياي. فهسه اشوف لكم اياهن. طبعا تبرعت انه كرار اول واحد يسوي، لان انا اخاف من ابرة البنج كلش اتأذى منها. هنا البنات وصلنا لختام فيديو اليوم، حترك لكم صور الموديلات اذا حبيتوها، انطوني like، وهناك على الانستا نفس ما قلت لكم انطوني follow لايكات. اشوفكم ان شاء الله فيديو جديد، مع السلامة.